صافي هي العلاقه. عندي ماشي شعرك. عند خواتك. شي واحد مريض ما كان عند حتى واحد. الو، السلام عليكم. كم الله يحفظك، وشي بخير. الحمد كي لله. داير؟ لاباس؟ لاباس. راضيه؟ منين انت راضيه؟ انا من نواحي سيدي بنور. فصول قانونيه. تكون نرجسي ما كتعرفش تتعامل معاها. zéro، خاويه، ما كاين لا راه والو ديال الانثى والو هي والو ديال ولا عليها مقتضى واحد. ما تغوتش عليها. ماشي ولا وملي يكون شي مشكل مازال بينك كاين وبين والو مراتك والو. شحال في عمرك؟ عندي 30 ساعة. انا شويه شي دري. وخليونا نسمعوا، خليونا نسمعوا عاوتاني. هي كيتعدى عليا البيت وولاد عمي كيتعدى عليا. واخا تكون ميت علي مرتو. تكون ميته ليه مرته، علاش بغيتي الراجل ميته ليه؟ دابا حنا نسمعوك ولا نسمعوا داك تتسوسو الزرابي ولا تدير؟ الله. ها. غير الدقان. وسيري حلي. الأظافر يا حبيبي وأنا مش جديد عليا، انتوا ليه متفاجئين؟ انتوا ليه مصدومين؟ هو انتوا تعرفوا عليا ايه؟ من أول يوم جيت هنا ما كذبتش عليك. إيه، حلي اختي، حلي بعدا. عاد اجي سيري، لا يكون العريس. ها. لا يكون شي عريس، سيري حلي. ربك. باك هذا. آه. ما تحليلوش، باغا تزوجي مخليها باك. ودرب غلف عامر، كاين غير انا تكرفصات عليا واحد التكرفيصه راه ما عمرني ما نساها. المهم ما علينا، قالت عمي هذاك ولدك ولدك. هذه هي المرضيه يا ودي راضيه، تحلي لباك لا غتحلي لباك. خليني تندوي معاك على وجهي. واش عرفتي هاد الطوبيس وتشهات قلبو. عتق عتق عتق. نزيدو حتى البلاكه الجايه عاد نهبطو. تشد الواش ما تجري، قطعي ورقه. دير خدمتك واجي ديها. هذا موقف الطريقه، ها انتم شوف كي دايره ستاريو موقف هبطه. وبارك جواد شي بلاصه هنايا. واو واو واو، نقص خونا جواد. عتق عتق عتق. على ايقاع الطوبيسات والحديثات نبدا الحلقه. الا شريتي طوموبيل ولا موطور وقلتي تهنيت من الطوبيس راك غلط. الناس كانوا في المقبره ودخل عليهم الطوبيس. نزيدك هذه، الناس كانوا مريحين في قهوه حتى قال لهم الطوبيس السلام عليكم. راه كان غير سخفان بغا يشرب شي كويس ديال الماء، راه الطوبيس كيهزنا كاملين، خاصنا نعذروها صاحبي. انا باش كيعجبني الطوبيس كيعجبني بحاجة وحده، هو انه هو غادي والناس كيركبوا، السيد خدام ما مساليش. النصيحة الأولى اللي نعطيك عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهدة، ملي تبان لكم شي مرة كبيرة خويا ديك البلاصة هداك خاوية، عندكم تطلبوا شي وليد صغير مريح وتقولي ليه نوض باش هي تريح. السي محمد راك كبير فصيح وبعقلك، خلي المراة تجلس، راه les femmes d'abord، المراة زعما كبيرة وعيانه خصنا نحترموها. كبيرة كيفاش جيتك وزايدون شكون دير كان عيانه؟ بغيت الشرجب. النصيحة الثانية، إلا بان لكم شي جيالات في الطوبيس مدابزين عندكم تدخلوا تفكوهم وتدخلوا بيناتهم. حشومة حشومة، شي واحد يعيط للبوليس. اختي طيحتي من التليفون. انت ما كي غادي تعوجي عليا مالك كرطيطه كبيرة. النصيحة الثالثة، إذا بان لكم الرجال هما اللي مدابزين بلاصة العيالات في الطوبيس غير فكوهم، راه غير كيهضروا ما كيديروا والو. وما نغمر فيك عيني ما والو، انا عوار، انا اشتراكي، انا اشتراكي مغربي عاش الملك وبرك وزكا. خويا الله يحفظك حك لي هنا، لا زيد شوية على اليمين تما حك حك لي هنا النور ديال الراس. احنا كنا ولاد لاله فاطمة، خلينا نديك الهضرة. حتى العيالات ناضيين. النصيحة الرابعة والنصيحة خصيصا للبنات، إلا كنتي طالعة الطوبيس حدي مع جيابك ديال اليمين وديال اليسار وديال اليسار. وما حسيتي بوالو ملي ما سحابليش غيشفر ليا البزطام. كنهضر معاك بصح، دي مع جيابك. بروش خليك زوين في وجهك. الشاف عنده موس. اسمح لي يا خويا هاني. وانا جالسين بتشوف هو كيجر وانا كنجر، جالسين كيفتشوا لي في جيابي، جاب الله شاد بحالكم. كنهضر معاك اختي حدي مع جيابك، حيت الشيفور براسو كيمشي ليه ديالو وبخاطرو. وتصارت تبارك الله تبارك الله، عامل بون هذا وليتو تكريسيو بالنهار القار. النصيحة الخامسة، إلى الطوبيس تخطف. تخطف. الشريف راني خاطفكم. ناري عنده فردي. سكوت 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 سكتوا. داخل فردي، داخل فردي. شفت صاحبي انا اش غندير دابا؟ اعطيني الفردي. جبد الباكيته. ما تخافيش، الشفار حافظ البلايك اكثر من الشيفور، راه غيحطك في البلاكه نيشان. تحية الباب سيفور. واصلا راه سافر الطوبيس حيت ما عندوش باش يخلص الورقة، واصلا باغي يوصل غير لدارهم، يعني ما تخافيش راه غيحطك في البلاكه. اسكت يا عثمان. والله تنهبط والله. عافاك اخويا بلا ما تهبط، راه معطل على الخدمة، باقا لي 5 دقائق في السربه اخويا حطني. سير اصاحبي سير. سير جبت لك كامل. لا ماشي شنو دير، ماشي والباب جبت كامل، الباب جبت كامل، الباب غادي. لا سير خويا صافي، حبس فيديو قيد نمرتي بصيف واتساب. وصافي سيري انا نصيفط لك في التليجرام. النصيحة السادسة، الا كان حداك شي حماق في الطوبيس عندك دير في عقلك راه غيدمغ لك راسك بشي حجره وما تسال والو بموجب القانون. انا ما فياش برا الطوبيس راه نقصد فيه شي واحد. ولا قصد تقريبا الدم واحد روجا دارميه راه كنقصد ما كنبارليش بياش البارلا. النصيحة السابعة، على بال لكم شي حماق كيدوشوا في الطوبيس، غير دوش معاهم واستغل الفرصة، حيت الحمام ولي داير 20 درهم. وبالصحة والراحة. لا لا عتق عتق عتق. ومرحبا بكم في top 5 افضل المواهب والطاقات الشبابية في الطوبيسات المغربية، حيت الطوبيس البلاصة الوحيدة اللي يقدر كلشي يتصنت لك، حيت الغرض ديال اللي راك في الطوبيس باغي غير يوصل، كيعطيك ودني وكيشاد معاك الطريق. ونبدا بالموهبه الاولى، عنده حس فكاهي. هذه واحد خيبه جوع هذا ما تشاف، دخلت الحمام وهي تقول بسم الله الرحمن الرحيم، هو يجاوب الجن قال سبحان الله العظيم خطفت هي من فمي. هذا واحد الشيفور ديال الطوبيس ماشي هذا واحد اخر. المهم عمر المكانة ترترت مع 5 الصباح، جات امو بغات تفيقو قالت لها الويدين باب اللوراني. تنساو ما تعاودوا الكرة الأرضية، الكرة الأرضية قالوا جاع داو العطيب قال لها السكانير، قال لها عندك المغاربة في الكلاوي. هذه واحد الله نطع الطوبيس الخيات شكون اللي يفرح لي الوليدات، هو يطيح واحد خينا مقارقة قال لها الوليدة 30 عام، قال لها قول لهم غدا ما كايناش القراية. هذا واحد خينا ديما كتخلي ضاربوه، المرة بكثرت ما كتخلي ضاربوه، قال الهروب هرب على واحد المدينة دار تفرق المتغيبين، لأن خطينا تفرقيش ديال العيالات، جاو لعندنا قالوا ودي راجلك اللي كتقلبي عليه راه لقيناه في واحد المدينة كيدير إيمان ديال الجامع. هاي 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 وليت هذا يلقى السيد راه عباد الله، وقفت عليه بحال وقف عليه قباط الروح، طار منه الخشوع، بقى مكوانسي عباد الله. قالوا وقال الإيمان بحال تساهو، قالوا سبحان الله سبحان الله سبحان الله، قالوا انتم سبحان الله والله هي قالت. المرتبة الثانية غادي نبعدو شوية على الكوميدي وغادي نمشيو لمجال الغناء. الفنان اللي جبت لكم اليوم الصوت ديالو ديال بحال السيميدي، بحال البنج بلا autotune. الصراحة ما عجبتناش، ولكن هاني نعطوك فرصة اخرى، حبيتو تكون هذه الاغنية بالشعبي. وغيديروا عليا الجبل يا والحيدة ديالك الجمال، وغيديروا عليا الجبل حيدو ديالك الجمال، يا انا مليت يا انا مليت يا مرقاني وحدي ترليت، يا انا مليت يا مرقاني وحدي ترليت. الصراحة قنعتيني، ولكن حبيت دير لي شي مقطع على البيضة. يا البيضة ويا البيضة الله حرام عليك، يا البيضة ويا البيضة راكي واعرة طيطي راكي واعرة. وتقول لي يدير لينا الهيت. هيت هيت ابوك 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 ابوك، قال لك موهبة. والله الا موهبة، والله حتى موهبة. شوف غني لينا ديك الاغنية ديال محمود الادريسي الساعة السعيدة باش تقنع لينا الاخ، راه ما بغاش يتقنع بلي انت راك موهبة كبيرة وكدور غير في الطوبيسات. ساعة سعيدة ما فيها تأول وفرحة البال ما نحسب مالو سحر وجمال سحر وجمال. وانت قول لي دير لينا العيد. ابوك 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 ابوك. هيتا شكون باغي هيتا عاوتاني؟ هيتا عاوتاني الدكة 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 الدكة. طلع الزاقك طلع الغبرة عاودتينا خونا الصداقة يا ربي حنعلو الوليدات. غبرتينا الاول قول بغيتي صداقه بلا ما تفرز الموهبة ديالك. ندوزو للمرتبه الثالثة، الفرقة الموسيقية بنات عليك. المرتبة الرابعه، هاد المرتبة كتجمع ما بين الغناء والفكاهه. باش تجمع ما بين هاد الجوج خاصك تكون فنان، ونرحبوا بالفنان ديالنا. شد فم زوي حنتي بام كبر خلوي جمعة انوي وفلوس الداشينوي او قاعد يقمع في مرته شدية. اما ولدتيش لي رجال الغد، ما شافش هو ولد لا رجال الغابه، حاط لها 2 درهم ديال المسمن. الدري غيشد الشهاده، غتشاهد لي امو في الاول تعطيه مسمن. الدري تا هو كيطلع متمن ويمشرمل من البلاصه. اسمع، وانا يا وانا شحال طلعت عليا أنا. وانا خرجت جديدة مدوخانة، وانا يا وانا قلبت انوي الشيطانة. المرأة عندي سمعت وانا غادية تجري فرحانة في الدار، نسات ليا الكوكوط، حرقت بطاطا وجلبانة او راجعة عندي انا كتبين طلقها هالقي ديري لها المدونة. اسمع خوك المدونة، قلت لها مو انا ولا القاضي الوا معانا، هذه عندي عيانة. عندك جرة وطلق المرأة، جر امك العكازة عنوض وطلق. كاين اللي ضرب بها شهرين، قال لي حقتي ما بقاش فيك الزين، بانوا لك الاخرين، حط لها 5 ملايين ضربهم في شي برطمه، تولي شاده كريدي احسن منه. كاين اللي عنده وظيفة مزيانه، طاح مع المدونة ما تلقوا القاضي تخلى فيها البطانه. قال لي شاد شي سعدات القاضي، قال له ولد حقوق المراة ديري نفس الخانه، حقوق الراجل طلع بوش الفريكو. قال ساتا هيلاري كلينتون. هادي بعد سيمانه الصبح تكسله لي في الدار سكرانه ولا مقابله وخمم. قلت لها لي قلت لك انا هي اللي ضاربه joint في الطاويله وتشد لي مديره. البنات الحرات يقراو ويحفظوا، هي مخلط لها المخ مع الخنونه. اذا مع الصباح مع الرقا جوانات، عاد دخلت المدرسة تلفت او لا تسول في البنات: اختي قولي اش من مادة عاطينا؟ عاطينك الغلغوله، خرجوا لامك على القلقوله. وموهبه عندك، كيبان لي بلي هاد الشاب يمكن موهوب، غير ما لقاش فين يفرز الموهبة ديالو. ما شاء الله، ترى ما شتي والو، راه المغرب كامل موهوب، كلشي عنده موهبه، اي واحد تلقى عنده شي موهبة ربانية عاطيها. حنا الشعب موهوب، الحمد لله، كنشكروا الله على هادشي اللي عطانا. حيد علينا القرصين دينا على الامريكيين يكون كان فيها اليقين، عندها شي نظام حنين يتعاون. فلسطين احتلتهم الصهيونية، 48 هي في الحرب مع الصهيونية بنت الكلب. الشعب الشريف هو تعذب مع جيل دول الأجنبية، لقات السبب بالإرهاب، تهمت إسلام وعرب. ميريكان هذا غضب، خاصك تفهمي والسبب هي سبب البنطاغون. واش عرفتي شنو هي كتناقش البنتاغون والبيت الابيض، السياسة العالميه، ب5 دراهم وسط الطوبيس وبكمانجه؟ خاصك تكون في المغرب يا سيدي. هو الكافر شارون زائد بني الصهيون اللي ما احترموش القانون، الفلسطيني يخربوه، حزب الله يضربوه، حتى الايران بيدخلوه بالسبة النووية. تقليدكم الفلسطيني نزيدهم العراقيين، هو يبقى على الخليجيين والدول النامية. امال حنا يا مهروفين، وخا هكاك وصابرين، وخا زاوينا في الزيت السكر والطحين، ان الله مع الصابرين. تقليد يبقى على وزير الاقتصاد فتح الله ولعلو، هو فتح لي الله، حنا بيسد علينا في خنشه ب5000، هذا راه فتح الله ونعلو. خويا رقم 5000 اخويا، انا عاود نكتب كيف 2025 اسد الشرجم ديال الطوبيس راه كيجي منه البرد. الله ونعلو، والامم خصنا العوين على القومان المعمية. شوفوا اسبانيا الهبيلة صبحت لينا في ليلة، احتلت سبتة ومليلية ومقمطانة في السرديلة. واش السردين قال لك داير 15 درهم؟ على الجزائر الشقيقة كانت عندنا فيك الضيقة، لا انتي ولا بوتفليقة ثقبتوا معنا الوريقة. اسمع خوتك، فهمتي الخواف هادو هما اللي بغاو يتعاونوا معنا على القدس. جاني الدليل من تندوف شحال من. المغربي معروف محصور في القمع والخوف من القومان الوحشية. شافوا فينا المينيرسوية بسرعة وطمعوه، تفرقوا الولد على امه بطريقة شيطانية. ندرسنا خلطة العرب تي لقيت فيها العجب، وكنا حفظنا من شعر باع وخوتم بالدنيا. بارك اخويا، غير هاد البلاكه وهبط ولا غنجري عليك انت وكمانجتك. داكشي اللي درتي انت بهاد الكمانجه ستاتي ما داروش بيه. انا كنظن انت هو بورتفوليو ديال الشعب. مني نقربوا البلاكة دوروا مع خوكم الحركة، اللي عندو شي بركة الوالدة في البراكة. راه قربات البلاكه. عتق عتق عتق. المرتبة الخامسة فرقه عيساوه دايرين راسهم فنانة باش ما يخلصوش ورقة ديال الطوبيس. بسبب تراكم الفنانين في الطوبيسات والمواهب كنا كندوزو غير 5 وكيقررنا اننا ندوزو 7. ورحبوا معايا بالمرتبة السادسة، وما تنساش في اخر الفيديو تصوت على الفنان اللي عجبك. ما تعرفش تكون انت هو المنقب على المواهب في الطوبيسات ونديروا لك شي جمعية وتكون انت هو الرئيس ديالها. نخليكم مع المرتبة السابعة. انا ما عرفتش الموهبة اللي عنده، واش عنده موهبة الشعر ولا موهبة الزجال، والله يتحمقني هذا الانسان. المهم نخليكم تعرفوا عليه. غادي درجه درجه، واللي بيزيد يقلبوا على لافونير، واللي بغى يتفرقع يطلع لعين السبع، واللي بغى يروح شي سونتر ويطلع مع سريع لا كروه، واللي بغى شي دريه تلقى واقف حدا الخيرية وحدا الاعدادية، اما يشدوا مولا سلطيه اما جدارميه، اما يديروا الكوميسيريه شكلها ربانية، ونطلعوا للفاس ونبقاو الناس تالفه، والعراقي فين كملنا الباقي، ودار 16 لا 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 معاش، خرج مع 10 ورجع مع 12، يضربوا الفلاش ويزيدوني الكاس، ولاد الكبير ولاد الخير، حي ولاد حي كيسير غير كوليستير، اما ولاد عين شيفة يديهم خفيفة بحال عطينا الخدمة، حي الحساني نقولها بلساني، والبرنوسي 20 بوليسي، كتشاروك من البروك ما يحقروك، ممكن المريم كلشي مسترجم، وبحي الفلاح كنرتاح. شي كلمة اخيرة. اديوس اميغوس، خوك عربي بوغوس، وود الحبوس، وخارجه ديالو النوس، لا تحيا النوس. وكاين لا ديفيرونس ما بين ماروكان ولا فرونس، ماروكان با كونفيونس، واللي بغى لا فرونس غيبقى لومبيونس ويبقى العقل فلوس. اديوس اميغوس. الله يحفظك البوغوس من البومبوس، اللانغوس اللي كتعيش طقوس، خاطينا اللصوص، عقلية بطاس لوكوس، وكيتعشى بوطة لوكوس، بوطة لوكوس. الي اديوس اميغوس. عتق عتق عتق. هذا واحد. واحد الشيفور ديال الطوبيس ماشي هذا واحد اخر. كانت الشتا كتصب وال plafond كان عنده كيقطر، ما بغاش يحبس الخدمه، جبد مطر وكمل الخدمة ديالو. ولكن واحد الفيديو ديالو تبارطاجا، شافتو الشركة وهي تجري عليه. وما كتلقايش حتى شي واحد وهو عاجبو راسو كيتفرج في راسو. شكون عنده الموت؟ انا وليدي ما عندي والو. ديك اللحظة اللي غادي نرجع مع ديك 8 لا ولا 8 قل ثلث، بدات الشتا كطيح، السقف ديال الحافلة ولا كيقطر عليا. Alors ملي بدا كيقطر عليا فيها فين التجأت للشركه، كنعيط عليهم باش يديروا معايا شي حل، اشنو غيديروا في هذيك الحاله. ما كاينش فيهم اللي قال لي اللي عطاني راس الخيط، كلشي كيتملص من المسؤوليه. اضطريت انني ندير ديك parapluie ونكمل الرحلة ديالي. في اخر المطاف جراو عليا، قال لك علاش؟ حيت شوهتي قال لك الشركه. ودابا غترجع الامياه الى جوارها. مثلا عندنا كاين كيقطن في الديار الاوروبيه، كيهز طوموبيلتو الصباح، كيمشي للشركه، كيفطر وكيهز الحافلة ديالو كيتوكل على الله. عندنا كريم كيخدم هنا مع شركة الراحة والسياحه، ما عندوش طوموبيل، كيجي للخدمة حتى هو غير في الطوبيس، خدام في الطوبيس وكيجي في الطوبيس. هذا باينة سميتو الطوبيس، و100% صوتوا على حزب الطوبيس. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي تضربوا معايا جولة في الخدمة ديالي. انا غادي دابا كما تشوفوا، قولوا لي شوف قدامك. لا لا لا، بلا ما نحتاجو نشوفو معاك، نمشيو نشوفو كريم ديال ليه. فتحوه، افتح يا سمسم. Déjà ال bus ال car فيه كتطلع فيه الدرجات، يجي طالع وفيه غير les places assises، غير الكراسة. Donc ال bus نشوفو مع بعض. احنا راجعين عندك، احنا راجعين عندك، نمشيو نشوفو كريم ديال البلاد. خدام خدمة صعيبة الحمد لله، ولكن ماشي مشكل، j'ai rien à problème. Hop là، ماشي داير لكم شوية. ورسالة للناس اللي تيسوقوا. قبل ما تعطي الرسالة حط هي التليفون، راه جبتي لينا الدوخه. انا اصلا الطوبيس كيدير لي الدوخه، وغير الصوت ديال الطوبيس كيخلع، وتركب فيك 70 كيلو تهبط فيك 50 كيلو. حاولوا ما امكن ما تعصبوش وحافظوا على اللياقة ديالكم والبساطه. اش قلت لكم، راه ضروري اللياقة البدنية في الطوبيس. عرفتي مرة والباب كيتحل بنوعهم. واجي نعاود لك هنا كي كيتحل كتسمع خبط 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 خبط. لذلك ديما سلك الامور وطلب السلامة. اهم حاجة طلب السلامة وشاهد. عرفتي ليه كريم ديال ليه حتى كيدير ال test ديال الخمر عاد كيزيد الطوبيس. السلامة هي كل شيء. OK الخوش، نتمناو غير الخير لاي واحد الحمد لله. لحد الساعة الخير ديالو غير مول الشركة ديال الطوبيس وطلب السلامه. شكون هو السبب الحقيقي في المشاكل ديال الطوبيس وفي الزحام ديال الطوبيس؟ او لا مثلا الطوبيس كيدوز عامر وما كيوقفش وديما عامر فوق قصة ديال الخدمة. 100% السبب غيكون هو الشركة. السبب هما السليتيه. انت اللي كتطلع للطوبيس وما كتخلصش. واش معايا انا؟ او لا كيوقف الشيفور كينزل الناس من الباب اللور وانت كتطلع كتلبد. واش معايا انا؟ باش تعرف راسك راك غلط، كتطلع كتلبد. واش معايا انا؟ اسمع الشريف، راه اللي كيطلع للطوبيس وما تيخلصوش راه كيتسمى سرق الطوبيس. توب الله عز وجل، توب الله واتقى الله وخلص الطوبيس. بلاتي بلاتي الدراري بلاتي. عتق عتق عتق. بحال هاد مول الطوبيس هذا، عاد هاد مول الطوبيس هذا ما عرفت الصباح هو كيدير. ها اللي بحسبك راجل permis هنا دير لي. نساو عليكم الشيافه. عرفتي واحد المراقبين واحد les contrôles ملي ما كيلقاوش عندك ورقة كيوليو بوليس، وتقدر دير معاك شي مسمنه. لا ماشي هذيك اللي كيفطروا بها الصباح في ليتير. صافي سير تسنى، غتخلص الطوبيس. واش غتخلص الطوبيس؟ حيدي داكشي حيدي. غتخلص الطوبيس، غتخلص الطوبيس، غتخلص الطوبيس، غتخلص الطوبيس. لو كان ما شافوش مين ما كانش عنده ورقة، شافوه حتى خدا المسمنه اللي تيفطروا بها الدراري في ليتير الصباح. واش عرفتي الطوبيس في كازا ملي ما كيلقاوش عندك ورقة تيقول لك دور جمع علينا، تيوريك السعايه. الله وعسى شي نهار تبغي dépanner بها ما لقيتيش خدمة. والدرب ما غيتشعكعش، والدرب ما غيتشعكعش الا جاو جبلك خليهم يدوروا. وهي هادي قال لك تبع حرفه بوك اللي يغلبوك، وانت بوك كان سعاي، وانت بوك كان سعاي. هانتوما اخويا شوفوا الدري مخلص، شوف اش باك ندير ليه. ما جمعش ليهم فلوس، دابا كاين بحال قلتي كيخرجوا فيهم، ما عرفتش باغيين يديروا ليه. اجي وليدي، اجي وليدي، قطع ورقة ديالك زيد. واو هادشي. ولكن هاني ما تقلقوش اخوتي السليتيه وخواتاتي السليتيات، لان عمي جاب لكم الحق ديالكم. بل لي غادي ناسس شي جمعية ديال السليتيه وغادي ندير عمي هو الرئيس فيها. ما تنساوش تصوتوا على الفنان ديالكم، واش طلع الوالد الباب اللوراني ولا الفنان الكبير ابوك ابوك، ولا الفرقة الموسيقية بلاتي علي، ولا مول الكمانجه، ولا فرقه السليتيه، ولا مول الطوبيس دبا عليا، ولا لا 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 هذا بلاش، هذا بلاش، حيت ماشي فنان وما عندوش بطاقة الفنان. وغادي نعلنوا على الفائز نهار 1 شهر 2 في الانستغرام. وما تنساوش تصوتوا على الفنان ديالكم في les commentaires لتحت، واللي فاز فيهم غادي يربح جولة في طائره اللي غادي يتمكن انه يفرز الموهبة ديالو في السماء الفوق. وتنتهي النشرة قبل ما تخرج دير abonner وهبط الباب اللورا جوال.